في ثالث أيام عيد الفطر المبارك، شكل افتتاح الطبعة الثانية لمعرض الديناصورات في الصابلات مقصدا للعائلات العاصمية وحتى من الولايات المجاورة اللي خرجت مع الأطفال باش يقضيوا نهار ممتع ما بين المرح والتعلم ويستمتعوا بأجواء العيد. المعرض أعطاه فرصة مليانة بالحماس والتشويق، خاصة الأطفال باش يكتشفوا عالم ما قبل التاريخ بطريقة ممتعة والاقتراب من مجسمات الديناصورات اللي عاشت في الأرض قبل ملايين السنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نغتنم هذه الفرصة لنتمنى عيد سعيد لكل اطياف الشعب الجزائري. في اطار برنامج تنشيط مدينة الجزائر وتحت رعاية السيد الوزير والي ولاية الجزائر، ارتأت مؤسسة تسير واد الحراش المهيئ وترقيته لولاية الجزائر لتنظيم طبعه ثانية، يعني خدمنا عليها في الاسابيع هذه الماضية. كانت هناك بعض الاختلالات في الطبعة اللي فاتت، يعني تحت توجيهات السيد الوزير عاودنا خدمنا على الطبعة هذه لتوفير تجربه فريدة لابنائنا. رانا نشوفوا هنا يعني كاين اقبال كبير من طرف العائلات وخاصة الاطفال لم يعيشوا تجربه يعني اللي راح تكون مزيج بين التعرف على هذه الفصائل تاع الديناصورات وكذلك عيش تجربه فريدة داخل متحف العلوم على مستوى الضفة الغربية، ليوفر لهم تجربه high-tech بين 3D بين الهولوغرام. وان شاء الله تكون كاين يعني تطوير لهذا ال concept هذا من طبعه الى اخرى ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نهنئ الشعب الجزائري بمناسبة عيد الفطر، وكما راكم تشوفوا هنايا راه لقينا اقبال كبير من طرف العائلات، من قبل العائلات الجزائرية. وفي الطبعة الثانية اللي صححنا فيها بزاف الاخطاء ديال الطبعة الاولى، والحمد لله راهي في نجاح، ونتمناو من انه الشعب تاعنا يكون سعيد بهذه الفكرة الجديدة، وهي فكرة لاول مرة في الجزائر. ونتمناو سعادة كامل اطفالنا وكامل الزوار ديالنا، ونشكركم نتوما ثاني. السلام عليكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. جينا من ولاية سوق هراس. وعدت اولادي كي يجيبوا معدل مليح نديهم للجزائر، خوالهم هم غليزان، من عايش يروحوا لغليزان ان شاء الله. وكل عام وانتم بخير. الاجواء ربي يبارك، التنظيم جيد، الامن كاين. السلام عليكم، صحة عيدكم، عيد كل الجزائريين. يعني ما شاء الله، ça fait plaisir كي عندنا حاجة كيما هكذا باش نشوفوا حوايج كيما هكذا، رانا نطوروا يعني الله يبارك ما شاء الله. وهذه هي الصابلات، والجزائر لازم هكذا، لازم تكون شابه، وماذا بينا امام حنايا نشوفوا حوايج هكذا، ماشي نبقاو حنا ديما retard ولا. الله يبارك ما شاء الله. وهنا جين اي ورانا نجيبوا دوك هكذا، ماذا بينا ça fait plaisir دراري باش يفرحوا ثاني، ربي يبارك يعني ما شاء الله. وهذه هي، وصحة عيدكم، يعطيكم الصحة. صحة عيدك. صحة عيدكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. بين أجواء العيد وفضول الأطفال، ثاني طبعة لمعرض الديناصورات وين جاء تزامنا مع عطلة الربيع للتلاميذ، وين شكلت فرصة للعائلات للاحتفال بفرحة العيد. ستكون موعدا ترفيهيا للأطفال خلال الأيام المقبلة. عيدكم مبارك.